Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Trigonométrie, partie 1, juste le de trigonométrie, quelques exercices. Comme les exercices. L'exercice je les nombres alpha et bêta sont-ils congrus modulo de pi? Je suis wesh alpha ou bêta de nombres. Wesh alpha ou bêta sont-ils congrus? Wesh huma congrus modulo de pi. يعني واش هما مترافقين كونغرو مترافقين يعني واش هما مترافقين موديلو شحال موديلو دو بي بمعنى زعما وقتاش يكونوا عندي دو نومبر الفا اي بيتا دو نومبر ولا 3 نومبر ولا 4 نومبر اذا وقتاش يكونوا عندي دي نومبر كونغرو موديلو دو بي نهضروا على جوج وقتاش يكون عندي الفا اي بيتا سون كونغرو موديلو دو بي يعني وقتاش يكونوا عندي الا كانوا هاد دو نومبر كيمثلوا نفس النقطة على الدائرة. يعني هاد جوج الأفاصيل ألفا وبيتا خاصهم يكونوا كيمثلوا نفس النقطة على الدائرة. يعني كيفاش؟ يعني إلا خديتي ألفا ومشيتي حسبتي ليها لا ميزور برينسيبال الأفصول الرئيسي ديالها وحسبتي بيتا وحسبتي لها لا ميزور برينسيبال ديالها ولقيتي عندهم نفس لا ميزور برينسيبال عرف بأن شنو؟ عرف بأن هاد لي دو نومبر راه كيمثلوا نفس النقطة على الدائرة. يعني كيحددوا نفس النقطة على الدائرة وبالتالي ils sont congrus modulo de pi. اوكي إذا باش نبينوا واحد جوج أفاصيل راهم موديلو دو بي إذا شنو نمشي ندير؟ نمشي نحسب لا ميزور برينسيبال ديال شاكان دي زونغ ولا وحدة فيهم ونلقى بأن عندهم نفس الأفصول الرئيسي وبالتالي فهما يحددان نفس النقطة على الدائرة ومنه فهما congrus modulo de pi. Ok. أعطيكم مثال بسيط ندوزو. إذا مثلا بي على 3. إذا النقطة هي بي على 3 مثلا. ها هي بي على 3. إلا جبت عليها دورة بي على 3 زائد جوج بي. بي على 3 زائد جوج بي هي شحال؟ إلا درتي توحيد المقام. بي على 3 زائد جوج بي هي 7 بي على 3. عقل معايا 7 بي على 3. طاحت في نفس النقطة. 7 بي على 3 كذلك زيد عليها جوج بي زدت عاوتاني دورة أخرى جوج بي دورة 7 بي على 3 زيد عليها جوج بي إذا هي 7 إذا هي 13 بي على 3 صافي حبست حداها 13 بي على 3 اش كتلاحظوا هنا بي على 3 و 13 بي على 3 سون كونغرو موديلو دو بي كيمثلوا نفس النقطة على الدائرة. إذا بي على 3 هي ديال النقطة ولا زدتي جوج بي وزدتي عاوتاني جوج بي هي شحال من بي 4 بي الا زدتي دوره زدنا جوج دورات زدنا الدوره الاولى وزدنا الدوره الثانيه ولا نقصنا بحال بحال زدنا الدوره الاولى وزدنا الدوره الثانيه فاش حنا في 13 بي على 3. اذا هاد جوج الافاصيل شحال ما بيناتهم؟ ما بيناتهم عدد زوجي من الدورات عدد زوجي مضروب في بي يعني عدد من الدورات. كانت هاد النقطه عندها بي على 3 زدتي عليها جوج دورات طحتي في 13 بي على 3. اش كنقولوا بالدارجه؟ هاد جوج الافاصيل شحال بيناتهم؟ بيناتهم جوج ديال الدورات بيناتهم 4 بي. الا خديتي بي على 3 وزدتي عليها جوج دورات يعني جوج بي وجوج بي اللي هي 4 بي دير توحيد مقام بي زائد 4 3 هي 12 بي زائد 12 بي هي 13 بي على 3 هي 13 بي على 3. اذا كنقولوا بان هاد الجوج ما بيناتهم واحد العدد زوجي مضروب في بي عدد زوجي مضروب في بي ولا كنقولوا بالدارجه ما بيناتهم واحد العدد من الدورات. اوكي اذا كيفاش حنا نمشيو نبينوا بان هادو سون كونغرو هما كيمثلوا نفس النقطه على الدائره؟ اذا كيفاش نمشيو نبينوا بانهم سون كونغرو موديلو دو بي؟ نحسبوا الافصول الرئيسي ديال كل وحده. بي على 3 راها باينه بي على 3 راه الافصول الرئيسي ما عندنا نحسبوا فيه 13 بي على 3 نمشيو نحسبوه نشوفوا الافصول الرئيسي ديالو. اذا 13 بي على 3 كتقايس 12 بي زائد بي على 3 فوالا موديلو دو بي 12 بي مقسوم على 3 زائد بي على 3 12 بي على 3 هي 4 بي زائد بي على 3 4 بي عدد زوجي مضروب بي ممكن نقيدوه باش كتبقى بي على 3. اذا الافصول ديال 13 بي على 3 هو شكون؟ هو بي على 3 وهذه بي على 3 اذا هو نفس الافصول الرئيسي وبالتالي يمثلان نفس النقطة على الدائرة.
ومن فهما كونغرو موديلو دو بي. إذا هذه لا بروميير ميثود هو أنه باش يكونوا كونغرو موديلو دو بي خاصهم يمثلوا نفس النقطة على الدائرة. باش غادي نعرفهم كيمثلوا نفس النقطة على الدائرة باش نحسب لي ميزور برينسيبال الأفاصيل الرئيسية ديال كل وحدة فيهم ونشوفهم بأنهم كيعطيو نفس الأفصول الرئيسي. إلا ما كانش نفس الأفصول الرئيسي ne sont pas congrus modulo de pi. ما كيمثلوش نفس النقطة على الدائرة. بالعربية ما كيمثلوش نفس النقطة على الدائرة. إذا هذه لا بروميير ميثود اللي هي صعيبة شي شوية. طويلة اللي هي طويلة شي شوية. إذا نصاوبوا الأولاني عاد نديرو لا دوزيام ميثود نقول لكم لا دوزيام ميثود. من أولا إذا عطاني ألفا 245 بي بيتا اللي ناقص 12 بي. يلا نمشيو نصاوبوا الأفاصيل لي ميزور برينسيبال ديال كل واحد. إذا ألفا تقايس 245 بي موديلو دو بي تقايس 245 244 بي زائد بي. باش نبين عدد زوجي مركب بي 245 بي 244 بي ممكن نحيدو عدد زوجي مركب بي ممكن يتحيد. إذا كتبقى شحال؟ كتبقى بي موديلو دو بي. هذا هو الأفصول الرئيسي. نمشيو نشوفو بيتا. بيتا هي ناقص 12 بي موديلو دو بي. إذا ناقص 12 بي ماشي أفصول رئيسي. إذا ناقص 12 بي راه بحال عندك صفر ناقص 12 بي. دابا باش ندير لكم إشارة هنا بحال عندك صفر ناقص 12 بي حيت صفر ناقص 12 بي هي ناقص 12 بي. حيد عدد زوجي من الدورات. شكون هو العدد الزوجي من الدورات؟ هو ناقص 12 بي. أنا حيدته. إذا شنو بقات زيرو. إذا هذا كونغرو موديلو زيرو دو بي. إذا الأفصول الرئيسي ديال ألفا هو بي. الأفصول الرئيسي ديال بيتا هو شحال؟ هو زيرو. إذا واش عندهم نفس الأفصول الرئيسي ألفا وبيتا؟ ما عندهمش نفس الأفصول الرئيسي. إذا واش il représente le même point sur le cercle trigonométrique؟ لا. إذا واش كونغرو موديلو دو بي؟ لا. إذا شنو غادي نقولو هنا؟ ألفا et bêta ne représente pas le même point sur le cercle trigonométrique. Alors, alpha et bêta ne sont pas congrus modulo. إذا هذه كانت première méthode. كاينة une deuxième méthode. كاينة une deuxième méthode وكاينة بلوس سامبل على هادشي اللي شفنا. إذا لا دوزيام ميثود باش تكون ألفا وبيتا موديلو دو بي خاص تكون لا ديفيرونس ديالهم ناقص ديالهم. هذا ناقص هذا. خاص تكون لا ديفيرونس تكون عبارة عن ماذا؟ تمشي تحسب لا ديفيرونس وخاص لا ديفيرونس تكون عبارة عن ماذا؟ تكون عبارة عن عدد زوجي مضروب في بي. إذا نعقلوا على هذا الأمر هذا. وقتاش ألفا et بيتا sont congrus modulo de pi. إذا وقتاش إلا كانت لا ديفيرونس إلا كانت ألفا ناقص بيتا تحسبها وتلقى الريزولتا كيفاش دايره؟ عبارة عن ماذا؟ عبارة عن عدد زوجي مضروب في بي. إذا هذه قاعدة. إذا نشوفوا لا دوزيام ميثود. إلا ما كانش عدد زوجي مضروب في بي الريزولتا ديال لا ديفيرونس إلا ما كانش ديال الفرق إلا ما كانش عدد زوجي مضروب في ألوغ عدد زوجي مضروب في بي ألوغ ne sont pas congrus modulo de pi. إذا نديرو لا ديفيرونس ألفا ناقص بيتا. إذا ألفا ناقص بيتا ماذا تقيس؟ ألفا هي 245 بي ناقص بيتا هي ناقص 12 بي. تقيس موديلو دو بي تقيس 245 ناقص إذا 245 بي زائد 12 بي.
إذا اللي كتقايس 245 زائد 12 هي 257. إذا شنو عطاني؟ واش عطاني عدد زوجي مضروب في بي؟ ما عطانيش عدد زوجي مضروب في بي. ألوغ ألفا et بيتا ne sont pas congrus modulo de pi. إذا الطريقة دي أسهل. شنو تمشي دير؟ تمشي تحسب لا ديفيرونس ألفا ناقص بيتا. إذا كانت لا ديفيرونس كان الفرق ديال ألفا وبيتا عدد زوجي مضروب في بي راه سون كونغرو. ألفا وبيتا راهم كونغرو موديلو دو بي. إذا كانت لا ديفيرونس ديالهم ماشي عدد زوجي مضروب في بي بحال هاد الحالة هادي alors ne sont pas congrus modulo de pi. بحال هكا. Les deux méthodes خرجوا لنا فيهم ne sont pas congrus modulo de pi. إذا هذا كان l'exemple الأولاني صوبنا بلي دو ميثود. نشوفو l'exemple الثاني. l'exemple الثاني عطاني ألفا كتقايس ألفا تقايس 115 بي على جوج. بيتا كتقايس 729 بي على 6. اوكي. إذا نمشيو نشوفو لي ميزور برينسيبال. ألفا تقايس 115 بي على جوج موديلو دو بي. تقايس 115 نربطها هي 116 بي ناقص بي. حيت 116 بي ناقص بي راه هي 115 بي مفرق. إذا 116 بي على جوج ناقص بي على جوج. 116 بي مقسوم على جوج 116 مقسوم على جوج هي 58. 58 بي ناقص بي على جوج. نحيدو 58 بي إذا تبقى لنا ناقص بي على جوج. تبقى لنا ناقص بي على جوج. عندك تنسى الناقص، أغلبية كينسى الناقص. كنحيد عدد الزوجي مضروب كتبقى ناقص بي على جوج. موديلو. إذا هذا لا ميزور برينسيبال ديال ألفا. كنا كنعرفو نحسبو لا ميزور برينسيبال، ما كنتيش كتعرف رجع لي زيكزارسيس اللي فاتو باش نستافدو أكثر. إذا ألفا لا ميزور برينسيبال ديال 115 بي على جوج راه هي ناقص بي على جوج. إي بيتا 729 بي على جوج. إذا 729 نردوها خاصك تقلب على المضاعف ديال جوج. المضاعف ديال جوج على 6 جو بونس على 6. وي المضاعف ديال 6 اللي قريب ل 729. انا كنظن كاينه الا مشيتي شفتي كالكولاتريس دير القسمه ديال 729 مقسم على 6 غتعطيك شي عدد بالفصيله. اذا كنظن 720 غتعطيك 120 غتعطيك 121 فاصله. الا درتي الكالكولاتريس غتعطيك 121 فاصله. اذا 121 عدد فردي. حنا خاصنا عدد زوجي يخرج. عدد زوجي اذا شكون هو المضاعف المشترك كناخذوه هو 122. ناخذ 122 ولا ناخذ 120 وحده فيهم. اوكي. ولكن 120 بعيده شي شويه. ناخذ 122. اوكي ناخذ 122. اذا 122 مضروبه في 6 اللي هي 732. اذا 27 نردوها 729 نردوها 732 بي ناقص 3 بي. هاد 732 بي ناقصتي لنا 3 بي راه هي 729. انا بعين درت 732 علاش؟ حيت الا درتي 732 راه متفرق. انا فرقت هذا على هذا ناقص هذا على هذا. شحال 732 بي على 6 هي 122 اللي قلت لكم. هي 122 بي. وي 122 اكيد. جوج في 6 هي 12. سير ناقص 3 مختزله مع 6 3 مختزله مع 6 3 مقسم على 3 هي 1 6 مقسم على 2 6 مقسم على 3 هي 2. إذا ناقص بي على جوج. إذا هو خرج لي عدد زوجي 122 بي. إذا تبقى لنا ناقص بي على جوج موديلو دو بي. إذا ألفا لا ميزور برينسيبال ديالها هي ناقص بي على جوج.
بيتا لا ميزور برينسيبال ديالها هي ناقص بي على جوج عندهم نفس لا ميزور برينسيبال اذا واش كيغوبريزونتيو نفس لو بوان لو ميم بوان سور لو سيركل تريغونوميتريك على الدائره الثلاثيه وي باسكو عندهم نفس لا ميزور ainsi alpha et bêta représentent le même point شنو هذا لو ميم بوان هو ناقص بي على جوج هو ناقص بي على جوج شوف غير ناقص بي sur le cercle trigonométrique. Alors, alpha et bêta sont congrus modulo 2. بما انهم كيمثلوا نفس النقطه على الدائره alors ils sont congrus modulo 2. نفس لا ميثود كتعرف خصني نعطيك دابا الفا وبيتا كما كانت تعرف تصور الا عطيت ثلاثه الاعداد الا عطيت ثلاثه الاعداد قلت لك واش هما كونغري موديلو 2 شنو تمشي دير لا ميزور برينسيبال ديال الاولاني وديال الثاني وديال الثالث وخاصهم يكونوا عندهم نفس لا ميزور برينسيبال نعطيك حتى 10 الاعداد كلهم ديروا لا ميزور برينسيبال خاص يكون عندهم نفس لا ميزور برينسيبال كلهم نفس لا ميزور برينسيبال alors ils sont congrès موديلو 2 كاملين ولا ما كانش عندهم وحده فيهم ما عندهاش نفس لا ميزور برينسيبال بحالهم يعني كلهم ne sont pas congrès modulo 2 اوكي متفقين اذا وقتاش يكونوا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه يكونوا كونغري موديلو 2 بي الا كانوا كلهم عندهم نفس لا ميزور برينسيبال دابا لا ميثود الثانيه نديرو الناقص لا ديفيرونس دو الفا ناقص بيتا لا ديفيرونس هاد لا ميثود كتكون فعليا سهله وقتاش تكون الفا وبيتا سون كونغري موديلو 2 بي الا كانت لا ديفيرونس ديالهم عباره عن عدد زوجي مضروب في بي نديرو لا ديفيرونس اذا الفا ناقص بيتا ماذا تقيس؟ الفا هي شحال؟ 115 بي على جوج ناقص 729 بي على 6 موديلو 2 بي ماذا تقيس؟ المقام واحد هو 6 فاش ضربت جوج في 3 115 في 3 هي 345 ناقص 729 بي توحيد المقام تما درت 345 ناقص 729 بي كالكولاتريس هي شحال 345 ناقص 729 شحال غادي تعطينا فيت في كالكولاتريس اذا 300 بعدا كاينه 355 375 زائد هاد 384 384 ناقص 384 بي على جوج موديلو 2 بي إذا 384 نقسم على 6 فوالا على 6 إذا ناقص درت 345 بي ناقص 729 بي هي ناقص 384 بي إذا نتأكد منها 3 و 3 هي 6 120 هي ديك 54 هي هذيك إذا نقسم على 6 384 نقسم على 6 شوفوا شحال تعطينا شحال تعطينا 50 كالكولاتريس اللي عنده كالكولاتريس يحسبها 300 نقسم على 6 هي 50 60 24 إذا 68 24 نقسم على 6 300 نقسم على 6 هي 50 و 60 نقسم على 6 هي 10 إذا هي 60 بقات شحال؟ بقات 24 نقسم على 6 24 نقسم على 6 اللي هي 4 إذا هي 64 إذا ناقص 64 موديلو 2 بي ومع ذلك ما متأكدش صافي 64 سالي إذا الكالكولاتريس بحال هاد لي زابليكاسيون هكا بحال هاد لي زوبيراسيون ديال القسمه ما كنبغيوش نخدمو فيهم كنتكونسونطرا نضيعو الكونسونطراسيون كوالو إذا ناقص 384 بي نقسم على 6 راه هي شحال؟ هي ناقص 64 بي موديلو 2 بي إذا واش لا ديفيرونس عطاتني عدد زوجي
ونضرب في 2 بي. إذا واش كاين عدد زوجي نضرب في 2 بي. وي إذا عطاتني عدد زوجي نضرب عدد زوجي نضرب في بي. إذا ناقص 64 بي. إذا ناقص 384 بي مقسم على 6 هي ناقص 64 بي، حيت 384 مقسم على 6 هي 64. اوكي. إذا فوالا، إذا هبطنا عدد زوجي مضروب في بي، عدد زوجي هو شحال القيمة ديالو؟ هو ناقص 64. اوكي. وبالتالي ألفا وبيتا، ألو ألفا وبيتا sont congrus modulo 2 بي. إذا حنا شفنا دو ميثود باش تكون ألفا وبيتا سون كونغرو موديلو دو بي. سوا ندير لا ميزور برينسيبال ديال هادي ولا ميزور برينسيبال ديال هادي يكون عندهم نفس لا ميزور برينسيبال alors qu'ils représentaient نفس le point sur le cercle trigonométrique, ainsi ils sont congrus modulo 2 pi. إلا ما كانش عندهم نفس لا ميزور برينسيبال alors ils ne sont pas congrus modulo 2 pi. لا ميثود الثانيه دير لا ديفيرونسيال اسهل، دير الفا ناقص بيتا وديك الخارج اللي خرج لك خاصو يكون عدد زوجي سواء سالب ولا موجب، عدد زوجي مضروب في بي. بحال دابا في هذا المثال خرجت لنا ناقص 64 بي. اذا تري انتريسون كوم اكزرسيس. اذا ا ريفير توجور. اذا نعاودو باش لا ميثود كتخلينا عقلنا. اذا بون فورس.